أحيانا لا يجب أن تتعب بالتفكير، غالبا كثر التفكير بلا داعي. تظن الخراف أن الذئب خطير، وفي النهاية يذبحها الراعي. تظن الخراف أن الذئب خطير، وفي النهاية يذبحها الراعي. محارب في بستان خير من بستاني في حرب. محارب في بستان خير من بستاني في حرب. محارب في بستان خير من بستان في حرب.